سواء في المطارات، سواء في الملاعب، سواء في الفضاءات العمومية ولا في المناطق ديال المشجعين. غتكون فيها شاشات عملاقة اللي غيتجمعوا فيها الجماهير من مختلف الجنسيات. اعتقد بان هذا المتطوع هو يخضع لدوره تكوينيه، واكيد انه هذه الدورة التكوينيه وهو يساهم في انجاح هذا الحدث العالمي سينعكس عليه بشكل ايجابي ويتولى المسؤوليات عندما يكبر وتتاح له فرصة ادارة اي مرفق، سواء كان مرفق خاص او مرفق عمومي. شكرا استاذ عبد اللطيف. استاذ غريب، استاذه لبنى وجاتك واحد السؤال مباشر. شفت قريت السؤال ديال الاستاذة لبنى وكنت نتسنى غير الدور ديالي باش ناخذ كلمة. الاستاذة لبنى تنشتغلوا معها يعني شحال من مرة قبلت الدعوة ديالنا وجات تقاسمت التجربة ديالها مع الطلبة، فهذا هو اللي تنحبدو. مؤخرا le master management et gouvernance du sport، بزاف ديال الناس خصهم يعرفوا باللي دابا في المغرب كاين فيدرالية ديال الفيدرالي المغربي لمهنيي الرياضة، donc une fédération marocaine des professionnels du sport. راه هاد la fédération منين ولات هذا تيعني على ان القطاع ديال الرياضة في يعني تيعرف واحد النمو كبير. اللي كان جميل في هاد la fédération هما فهموا باللي ما يمكن لهمش يكبروا الا ما عندهمش واحد المورد بشري في المستوى، وبالتالي خداو المبادرة وجاو عندنا ووقعنا على اتفاقية، وحتى حنا كنا منفتحين لانه en fin de compte on forme هاد les jeunes لمن تنكونوهم للقطاعات المنتجة. فحنايا اللي قلنا لهم منين نتوما هاد l'output ديال la formation بغيتو، فحنايا اللي نقدروا نديرو معاكم on peut vous impliquer في la sélection الاولى ديال الطلبة في التكوين، وانتوما غادي تعاونوهم في التدريب et cetera. فنتمناو كيف ما قال السي قديره كاين واحد اللجنة موسعه تشتغل على كل صغيرة وكبيره مرتبطة بالتنظيم. فاكيد بما انه المسالة ديال التكوين هي مسالة اساسية وحاسمه، فاكيد انه عندهم تصور، والتصور ديالهم منين غادي صافي غادي يعني غادي ينضج وغادي يكونوا مقتنعين به. فمعروف ان المغرب كاين les instituts des sciences de sport، كاين les instituts des métiers ديال ال sport، كاين l'Institut royal formation des cadres، اضافه على واحد المجموعة ديال les masters و des licences كاينين في واحد المجموعة ديال المدارس ومعاهد وكليات. فجميل حنا كاساتذه تنشرفوا على واحد المجموعة ديال التكوينات. انا ماذا بيا ان واحد المسؤول في واحد القطاع يجي يقول لك voilà ها هي الخصوصية ديال l'output، هذاك الخريج ديالك ها هي المواصفات اللي بغيت تكون فيه. فهو الا عطاني هذه النصيحة فتعاونني تسهل الادماج ديال هذا الشاب هذا. بالتالي حنا منفتحين، واكيد ان الشاب المغربي ما غاديش يخدمنا والله العظيم. À voir seulement ce que réalisent les étudiants عندنا في l'associatif، دوك الجمعيات ديال الطلبة والانشطه اللي تيديروا داك الشيء رائع بزاف والله العظيم. اللي تيتكونوا في الجمعيات ديال الطلبة التكوين فيهم يمكن مهم اكثر من التكوين في القسم، لان c'est formation sur le tas، تياخذوا des initiatives et cetera. انا شفت واحد المرة في l'ENCG الطلبة نظموا واحد 7 كيلومتر في عين السبع. هذيك 7 كيلومتر عندك ديك التكوين اللي تكونوا في هذيك التجربة، يعني مشاو دقوا الباب ديال الخبراء باش يصوبوا ال parcours، ومشاو دقوا الباب ديال الامن وديال السلطات المحلية، وداروا le dossier sponsoring ديالهم، وداروا المخطط ديالهم ديال التواصل. Mais c'est extraordinaire ce qu'ils ont appris. هذا تجربه بسيطة خدموا عليها واحد الشهر من الزمان. فماذا بنا ان المسؤولين يجيو يدقوا الباب ديالنا مفتوح، والنصائح ديالهم ما يمكن لها الا تعطي واحد الا بغينا نقولوا واحد القيمة مضافة للتكوين. سيدي عمر الا سمحتي لي، هو هذا النوع من النقاش اللي تنقسموا اليوم مع المتتبعين ديال البرنامج ديالكم من النوع ديال النقاشات التي تستهوي الاستاذ ديالنا السي محمد القراش. تيعجبو هذا النوع من النقاش، تيعجبو بزاف. وانا ديما تنتذكر ان السي قعاش قبل ما نعرفوا بلي غنضربوا كاس العالم كانت واحد الجملة ديما تيرددها، بل هي قناعة بالنسبة السي قعاش، الانسان المتفائل الخلوق، تيقول لك التنظيم ديال التظاهرة من نوع كاس العالم تتربح الدولة المنظمه، واسمعوني مزيان، 14 ans de développement، il n'a pas dit 14 ans de croissance، hein. وسي راه يفرق ما بين النمو والتنميه، ها 14 سنة ديال النمو. فاكيد انا شخصيا يعني تنحس باللي هاد كاس العالم فرصة باش نحققوا واحد القفزة نوعية. تكلمنا لحد الان على l'héritage، les retombées sur plan économique et cetera، ربما بعض المرات بالالقاب، ولكن انا بغيت je veux me focaliser sur هاد القناعة ديال السي قعاش. علاش؟ وراه كان نقاش كبير على المورد البشري، لان المورد البشري هو le cheval de bataille. فنبغي ان شاء الله انه بعض المشاهد اللي ما بقاتش تتصدمنا مع الاسف، بغيت انها تولي تصدمنا في المستقبل القريب. على سبيل المثال، un automobiliste qui brûle un feu rouge ما بقاش تصدمنا في الدار البيضاء، عادي. بل le fait انك استاذ عزيز كيضحك. يبقى الكلاكسون عليك الطاكسيات، حيد علينا سيدي، موقف لينا الشغل ديالنا. فانسان تيحرق stop ما بقاتش تصدمنا. الله يسمح لنا، كاين accident de circulation، l'ambulance تعطلات، ما كاينش اشكال. كاين les pompiers تعطلوا، ما بقاش تصدمنا. معناه طبعنا مع بعض السلوكات المشينه، مؤسف. وامل والاشارات بانوا. اول اشارة في اعتقادي هو واحد العاهات تسمو عاهات، c'est des pseudo influenceurs vont se livrer à la chasse ديال واحد المجموعة من الناس اللي ils sont pires que le cancer، لانه الشباب دابا، les jeunes، راهم غير مع ال smartphone ومع ال PC ديالهم، وشي افكار شيطانية تيروجوها بعض الناس، حاشا واش يكونوا هذوك يعني الاصل ديالهم ديال المغاربة ولا الاخلاق ديالهم ديال المغاربه. فبدينا تنسمعوا بلي تيدخلوا الحبس واحد تلو الاخر. نتمنى اننا نسالي، وهذه راه اشارة مهمة بزاف، اشارة مهمه، بحيث السي عمر من تنسافروا للخارج، الله يسمح لنا، يعني داك le réflexe بعض المرات تنقطعوا ال chantier من diagonale، تنخليو le passage piéton، ولكن بمجرد ما تدخل في الا بغينا نقولوا في السلوكيات، لا سيما الا كانت دولة من العالم المتقدم، صافي سرعان لما تتولي خاضع للضوابط وخاضع الامور ديال. ف voilà، انا نبغي ن partager معكم une citation ديال كاستورياديس، والله يرحم السي عبد الحق الخياري، لان هاد la citation je l'ai apprise par cœur en 1989 dans le cadre ديال واحد ال cours. مع الاسف ما عرفتش علاش داك le cours تحيد، وغيكون السي كدير غيكون متفق معايا. Le cours سميتو les problèmes structurels de développement، hein، problèmes structurels، كانت مادة رائعه. كاستورياديس اشنو تيقول؟ Si les pays du tiers-monde devraient être développés, les attitudes, les mentalités, les significations, les valeurs, l'organisation psychique devrait être changée. معناه المسألة فيها المواقف والعقليات والمعاني والقيم والتمثلات، معناه كل ما هو سلبي. بغيت يجي واحد النهار ويولي يصدمنا. بغينا الرشوة تبدا تصدمنا، بغينا الخلق القانون بجميع الاشكال ديالو يصدمنا. ويمكن هذه فرصه، لان هذا هو اللي نبغي نجاوب به الاستاذ المتتبع اللي تكلم على كاس العالم و généralement le bilan تيكون négatif ولا هذا. ف ما نمشيوش في le quantitatif. الا كان واحد الوقع ايجابي و le qualitatif، il me semble، حيت c'est le changement qualitatif، c'est lui qui va pérenniser. داك l'héritage. شنو بغيت نقول لكم؟ يعني منين تيولي واحد الانسان تيبغي يقوم بواحد السلوك وتتكون عنده واحد النوع من الرقابة الذاتيه، ها يعني انا ما وقفتش في الضوء الاحمر حيت كاين البوليسي لهيه، ها والبوليسي حتى هو ما مخبيش ليا من مورا شجرة باش يحصلني، تنوليو لاعبين cache-cache مع بعضياتنا، تتولي واحد النوع من الرقابة الذاتيه. فهنا فين تتجلى القوة ديال كره القدم على وجه الخصوص. وهنا غادي نعطي واحد النقطه، je vais titiller سي عزيز لان c'est un point qui lui tient à cœur. قولوا لي، واش كاين شي حاجه، شي تظاهرة كيف ما بغات تكون، اللي تترتب عليها يعني المبيعات ديال العالم الوطني اكثر من كره القدم؟ À l'occasion du spectacle sportif footballistique en particulier، تتحطم الارقام القياسية فيما يتعلق بالبيع ديال العالم الوطني. وكرة القدم هي اللي تدوب الفوارق الاجتماعيه، فتتلقى واحد الانسان ربما رب ديال المصنع او رب شركه، واحد l'ouvrier في le bas ديال l'échelle ديال واحد المقاوله، منين تيتسجل الهدف تتكون الفرحه، تيتعانقوا مع بعضياتهم بكل عفويه، بكل تلقائيه، بلا ما يستحضروا ذاك الصراع الطبقي. ولا معناه le football il peut servir de ciment social، hein؟ يعني واهم من يعتبر ان كره القدم هي مجرد رياضة ولا التضارب مجرد رياضة وان التبعات او لا هذا هي مجرد ارقام. فانا اظن ان الفرصة سانحه اننا نستغلوا هذا كاس العالم باش التغيير، اكيد بغيناه يكون عنده واحد الوقع اقتصادي واجتماعي طيب ويكون durable، ولكن بغينا انه يكون واحد الوقع اللي هو نوعي، يكون هو نوعي بحيث ان كل المظاهر المشينه في الحياة ديالنا تصبح صادمه ونوليو نحاولوا نعملوا ما في وسعنا اننا نتجنبوها. شكرا استاذ عبد الرحيم. غير.